اهلا بنات، اليوم جبت لكم الوصفة ديال واحد mini cake اللي كتجي منكهه مزيان بالبرتقال وب la vanille ومعها قطع الشوكولا، كتجي بنينه بزاف، وخصوصا الا رافقتيها بكويس ديال عصير الليمون كتجي يا سلام ما تشبعيش منها. شوفوا معايا كيفاش كتجي هشيشه وفي نفس الوقت معلكه، اما البنه ما نهضروش عليها. خليكم معايا نعطيكم المقادير. كناخذوا بيضة واحدة، كنضيفوا عليها نص كاس ديال سكر سنيده وكنخلطوا مزيان. كنزيد عليهم نص كاس ديال زيت نباتيه، كنكمل التحرك. ثم كنضيف معلقه كبيرة ديال بودره اللوز، قبصه ملح و sachet ديال vanille، وهنايا عندي قشور ديال برتقالة واحدة وكاس واحد ديال عصير البرتقال. كنخلط مزيان وكنبدا نضيف كاس ونص ديال الدقيق. من بعد ما تخلط معايا كلشي مزيان كنضيف قطع شوكولا، انا درت الشوكولا السوداء مع شوكولا بالحليب و sachet ديال خمارة، وكنخلط مزيان. وغادي نخوي الخليط ديالي في moule اللي مدهون سابقا بالزبده، وغندخلهم الفران اللي تيكون بارد مشعول فقط من التحت على 170 درجه لمدة 45 دقيقة. هنا الكيك ديالي كما كتشوفوا جا ناجح وطالع، غنقلبو معكم. جا محمر هو هذاك، وراه جا vraiment رطب، انا كنضغط عليه باش تشوفوا. وصافي دابا غنقسم معكم الكيك باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل. راه باقي سخون، كيجي هشيش، كيتفرتت غير بوحدو. المعلقة ديال بودره اللوز كتزيدو في الهشاشه وكتعطيه حتى البنه، وكتواتى بزاف مع le goût ديال vanille، قشور الليمون وعصير الليمون ومع الشوكولا، كيجيو لذاذ بزاف وكيزيدوا نوعا ما واحد التعليكه للكيك. خطير خطير vraiment، خاصكم تجربوه. هنايا كاع تفرتت معايا مع باقي سخون وهشيش بزاف، وراه الكاميرا راه ما عطيهاش حقه، راه في la vue هكا en direct كيبان على حقيقته. كيجي ما ناشفش وما مزيتش في نفس الوقت، يعني كمية ديال الزيت مضبوطة ومع قشور الليمون حتى هما تتكون فيهم واحد الزيوت طيارة، كتزيدوا في الهشاشه. ها هو هنا قطعته معكم مور ما برد، غلفتو plastique alimentaire ودخلته للثلاجه، وهنايا وريتو لكم باش تشوفوا كيفاش تيجي. كيجي شاد راسو وكيبقى محافظ على الهشاشه ديالو. غير جربوها البنات، راه ساهل ما فيه حتى شي صعوبة ويستاهل انكم تجربوه، متاكدة انه غيعجبكم le goût ديالو بزاف.